أطلقت الأسبوع المنصرم استطلاعات رأي موسعة عبر منصة التعليم عن بعد، وكذا عبر موقعها الرسمي، تهم التلاميذ والطلبة والأساتذة والأسر، حيث من المنتظر أن تمكن نتائج هذه الاستطلاعات من معرفة كيفية تعامل المتعلمين والمتعلمات وأولياء أمورهم وأساتذتهم مع هذا المستجد الذي تم خلاله تعويض تمدرس الحضوري بصفة مؤقتة. وستعمل الوزارة على التفاعل الإيجابي مع كل الملاحظات والاقتراحات المقدمة بهذا الخصوص، بما فيها طبعا تلك التي سنتوصل بها من مجلسكم الموقر. السيدات والسادة النواب المحترمون، أما فيما يخص الشق المتعلق باستكمال الموسم الدراسي الحالي وتنظيم الامتحانات، فقد عملت الوزارة في إطار مقاربة استباقية وتشاركية على إطلاق مشاورات موسعة مع كافة الجهات المعنية من أساتذة ومفتشين تنظيم الامتحانات الخاصة بها في شهر شتنبر المقبل، وذلك اعتبارا للأعداد المرتفعة للطلبة ولصعوبة تدبير تنقلهم واستفادتهم من الخدمات الاجتماعية الإيواء والإطعام في ظل ظروف حالة الطوارئ الصحية. كما ستمنح للطلبة إمكانية مناقشة بحوث نهاية الدراسة والأطروحات عن بعد، علاوة على الترخيص للطلبة الباحثين بالالتحاق بالمختبرات بعد رفع الحجر الصحي، ومع الحرص على احترام التدابير الوقائية والصحية اللازمة من أجل القيام بالتجارب العلمية اللازمة لمواصلة أو استكمال بحوثهم. واعتبارا للتواريخ الجديدة للامتحان الوطني الموحد للباكالوريا، فقد تم إرجاء تنظيم جميع مباريات ولوج مؤسسات التعليم العالي إلى ما بعد الإعلان عن نتائج نهائية لامتحان الباكالوريا. وبخصوص الطلبة المغاربة الذين يتابعون دراستهم في الخارج في إطار التعاون الدولي الثنائي بين المملكة المغربية وبعض الدول، والذين التحقوا ببلدهم خلال العطلة الدراسية ولم يتمكنوا من العودة إلى الدول التي يتابعون دراستهم بها نظرا للإجراءات الحجر الصحي، فقد عملت الوزارة على التنسيق مع وزارة الخارجية وسفارات الدول المعنية من أجل تنظيم الامتحانات النهائية لفائدتهم بالمغرب، مع اعتماد المماثلة بالنسبة للطلبة الأجانب الذين يتابعون دراستهم بالمغرب. أما بخصوص قطاع التكوين المهني، فسيتم تنزيل الإجراءات التالية: إجراء امتحانات تخرج في شهر شتنبر المقبل بالنسبة لأسلاك التقني والتقني المتخصص والتأهيل، وكما جرت العادة بالنسبة لسلكي التخصص والتأهيل سيتم تنظيم امتحان نهائي الخاص بهم في شهر نوفمبر المقبل، وذلك بعد إجراء التداريب الميدانية. الاقتصار بالنسبة للانتقال من السنة الأولى إلى السنة الثانية بالنسبة لجميع التخصصات على احتساب حصريا نقط فروض المراقبة المستمرة، وإعلان نتائج أواخر شهر يوليوز المقبل. كما تقرر إرجاء جميع مباريات ولوج المترشحين الجدد إلى مؤسسات التكوين المهني بالنسبة لمستويي التقني والتأهيل إلى غاية شهر شتنبر المقبل. وللإشارة فإن امتحانات التخرج ستشمل فقط المصوغات المنجزة خلال الفترة الحضورية. وحفاظا على صحة جميع المترشحات والمترشحين والأطر التربوية والإدارية والأطر المشرفة على تنظيم مختلف الامتحانات، وبالتالي صحة كافة المواطنات والمواطنين، ستعمل الوزارة على اتخاذ الإجراءات الوقائية الضرورية التالية: تعقيم جميع مرافق مراكز الامتحانات عدة مرات في اليوم، توفير الكمامات ووسائل التعقيم وأجهزة قياس حرارة، العمل على احترام التباعد الاجتماعي، استعمال بعض المنشآت الرياضية، التخفيف من عدد المترشحين داخل المراكز وداخل القاعات، حيث لن يتعدى عدد المترشحين بكل قاعة
10 أشخاص بالنسبة لامتحانات البكالوريا. إلى جانب ذلك ستسهر الوزارة على تفعيل الإجراءات التنظيمية اللازمة من إعداد للمواضع وتدبير لمختلف عملية الامتحان وتكييف الامتحانات بالنسبة للمترشحين في وضعية إعاقة وتدبير إيواء وإطعام الطلبة والمتدربين المستفيدين من الخدمات الاجتماعية. ومن أجل الإعداد الجيد للدخول المدرسي بالرسم الموسم الدراسي المقبل ستنطلق التحضيرات لهذا الموسم ابتداء من منتصف شهر يونيو على أن يتم انطلاق هذا الدخول المدرسي في 2 شتنبر بالنسبة لقطاع التربية الوطنية، مع تخصيص شهر شتنبر المقبل للاستدراك والدعم التربوي، وذلك من أجل تقوية مكتسبات المتعلمات والمتعلمين وتمكينهم من مواصلة دراستهم في الموسم المقبل في أحسن الظروف. بالنسبة لقطاع التكوين المهني والتعليم العالي والبحث العلمي سيتم الدخول الدراسي خلال شهر أكتوبر المقبل، علما أن الامتحانات ستنظم خلال شهر سبتمبر المقبل. وختاما أجدد التأكيد على أن الموسم الدراسي الحالي لا زال ساري المفعول، حيث أن عملية التعليم عن بعد لا زالت مستمرة، وذلك لتمكين التلاميذ والطلبة والمتدربين من اكتساب المعارف والكفايات التي ستمكنهم من متابعة دراستهم في السنة المقبلة بشكل عادي ووفق التدرج البيداغوجي اللازم، وكذا لتجنيبهم التعثرات الدراسية التي يمكن أن تصادفهم مستقبلا. وفي هذا الصدد ألتمس من الجميع التلاميذ والطلبة والمتدربين وكافة الأطر الإدارية والبيداغوجية والأسر وجميع الفعاليات المجتمع المزيد من التعبئة من أجل إنجاح جميع هذه المحطات، وذلك خدمة للمصلحة الفضلى لأبنائنا وبناتنا، كما أدعوهم إلى مواصلة الانخراط في هذه الملحمة الوطنية النبيلة التي تعرفها بلادنا، وذلك حتى نتمكن من تجاوز هذه الأزمة العابرة ونرفع تحديات النهوض بالأوضاع الاجتماعية والاقتصادية لبلادنا، ونواصل مسارنا التنموي تحت القيادة الحكيمة لصاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله وأيده. شكرا لإنصاتكم. حسب مجالات التكوين. أما بالنسبة لقطاع التعليم العالي والبحث العلمي فقد تمكنت الجامعات المغربية بفضل المجهودات الجبارة لهيئات التدريس والفرق الإدارية والتقنية بالجامعات من توفير ترسانة مهمة من الموارد الرقمية والسمعية البصرية والعديد من الدعامات البيداغوجية لتمكين الطلبة من الاستمرار في التحصيل الأكاديمي، حيث تم إنتاج أكثر من 115,000 مورد رقمي متنوع. همت هذه الموارد الرقمية بين 80 و100% من المضامين البيداغوجية المبرمجة، وقد تم وضعها على البوابات الإلكترونية للجامعات والمؤسسات التابعة لها. كما اعتمدت مختلف المؤسسات للتفاعل مع طلبتها على خدمات عدة منصات رقمية ومواقع إلكترونية وأنظمة معلوماتية. إلى ذلك تم الشروع في تقديم مجموعة من الدروس والمحاضرات المصورة على القناة الرياضية، وتشمل هذه الدروس مختلف الحقول المعرفية التي يتم تلقينها بمؤسسات الاستقطاب المفتوح، لا سيما تلك الخاصة بسلك الإجازة الأساسية التي تستقطب ما يفوق 90% من العدد الإجمالي للطلبة. وقد مكنت هذه التغطية التلفزية من بث 13 درس بمعدل 8 ساعات في اليوم، ليصل مجموع الدروس التي تم بثها إلى حدود اليوم حوالي 372 درسا، شملت
6 مسالك في الحقول العلمية والتقنية، 3 مسالك في حقل العلوم القانونية والاقتصادية والاجتماعية، و14 مسلك في الآداب والعلوم الإنسانية. إضافة إلى ذلك بادرت الجامعات إلى بث الدروس في العلوم الإنسانية